جايز مرحبا بكم في نوع فيديو. مرحبا بكم عندي ومرحبا بكم في بيناتنا. الوغ لا فيديو ديال اليوم اي تري سبيسيال بور موا باسكو النهار اللي غتكونوا كتشوفوا هاد لا فيديو غادي يكون لانيفرسير ديالي، غادي نكمل 23 عام ان شاء الله. اي دوكو à cette occasion j'ai décidé de faire une vidéo فيها 23 حاجه تعلمتها في 23 عام. c'est un concept simple ولكن puisque هذا هو اول عام غادي ندوزو بوحديتي في فرنسا. j'ai décidé de faire mon propre gâteau d'anniversaire. الا كنتو تبعتوا هاد لاشين غير واحد شويه وكتعرفوني من انستغرام واحد شويه، جو سوي با تري دوي زعما صافا كنطيب ما ناكل، ولكن جوغ جو سوي با دوي ان باتيسري نهائيا. اي دوكو جي يو ليد ديال اون امي موا سور انستغرام، انا حطيت لكم الانستغرام ديالها هنايا، كي ما دوني توت لا ريسيت افيك لي ديتاي تو مسكين درت لي لي زوت جون واش ندير لي كورس صورت لها شنو خاصني ناخذ، المهم روينه. اي دوكو جو مي سوي ديت ça allait être cool de préparer avec vous نوجد معكم الجاتو de l'anniversaire و en نقول لكم شنو هما 23 حاجه اللي تعلمت في 23 عام. الجاتو اللي باغا ندير سي ان جاتو تري سامبل، سي ان جاتو جوغ جينواز كريم وداكشي avec la déco داكشي. et ça va être un gâteau à la fraise, c'est le truc le plus facile هادشي اللي قالوا لي. مي بون دونك اول حاجه غنجيبوا لي زانغريديون وعاد غادي نبداو في شنو هما 23 حاجه اللي تعلمت 23 عام. Voilà, j'ai tout ce qu'il me faut. Alors la première des choses اللي غادي نديرو هي la génoise. انا غادي نخلي لكم لا باج ديال جيسيا sur Instagram et غنخلي لكم le lien aussi. هي عندها une page trop cool. La vérité, il y a des trucs très modernes et faciles à préparer. Alors on a besoin de البيض، سكر، طحين، خميره. انا j'ai décidé de faire vanille. La recette ما فيهاش الفاني في la génoise. Moi je préfère bien تكون فيها vanille. و littéralement c'est tout. ما فيها لا زبده لا والو لا والو. اول حاجه تعلمتها 23 عام هي كي ندير نهرس بيضه بيد وحده، ولكن انا جو سي تري بيان الا بغيت نوريكم دابا ما غتصدقش، دونك ما عندي لاش نشوه راسي، مي والله الا كنعرف نقسمها بيد وحده. هادي اول حاجه تعلمت، افا ماشي اول حاجه مي اول حاجه غنبداو بها دابا في هاد لا فيديو. اي دوكو لا دوزيام شوز اللي تعلمت في 23 عام هي خاصني نبرونشي الباطور هو الاول. ثاني حاجه تعلمتها 23 عام هي كاين واحد لو بروفيرب كيقول en anglais quantity over quality. لا خربقتها كاع. un proverbe en anglais كيقول quality over quantity et ça veut dire que tout simplement la quantité vaut mieux la off, et ce qui veut dire tout simplement la qualité vaut mieux que la quantité. et هادشي تعلمت بلي خاصو يكون في كلشي، في لي زامي، في الماكله، في الحوايج، في كلشي. ماشي ولا بدا تكون داير بزاف ديال الناس وهما جوغ هي دايرين بيك وصافي، يعني لقيتي عليهم ما تلقاهمش. فو ميو تكون داير بواحد الناس اللي تقدر تحسبهم على رؤوس الاصابع كي كنقولوا، اي تكون فريمون واعي عليهم، عارفهم الا بغيتيهم غتلقاهم. الماكله او ميم طون فو ميو مونجي ان تروك بون مزيان هذاك، بزاف الحوايج خايبين ام ستيل وركين اون ذيس مي بون. اي الحوايج اوف كورس دوكو ديما quality over quantity. alors ثاني حاجه your mom is always right. ديما ta maman elle a raison quand elle parle à une personne ولا يكون عندها genre un pressentiment على شي واحد عندها الحق، غير اسمع لها. حاجه اخرى اللي تعلمت هي there is no fashion faux pas. c'est un truc اللي I believe in it. الا عجباتك شي حاجه البسها سي تو. كل واحد كيلبس كيما بغا، كل واحد عنده السانس اوف فاشن ديالو. يا دي تروك على مود مي يا جامي دو فاشن فو با. 125 دو فارين وشويه ديال الخماره، غنزيد شويه ديال الفاني. الحاجه الاخرى اللي هي الناس اللي كيهضروا عليك ولا اللي حاضينك هما بزاف ديال الاوقات كيكونوا هما الناس اللي ايزون بيردو لو بريفيليج انهم يهضروا معاك. خلي سمعوها هادي وعاودوا قولوها اون اوتر فوا، يقولوها وغادي تفهموا بزاف ديال الحوايج. Regardez mon petit moule comment il est petit. المهم ساليت هذا ودابا جو في بوغي اي فاريني لو مول، عاد ندير فيه اللعيبه. كاينين ديما جوج ديال لي فيرسيون ديال ليستوار ديما، et ils sont ديما bon la plupart des fois très différentes, donc il faut entendre les deux.
En attendant طيب لي الكيك باسكو حشيناها في الفران pendant 20 minutes. نقول لكم حاجه اخرى اللي هي نعرفوا لا ديفيرونس ما بين لي كونيسانس اي لي زامي. هادو حاجه ما كنتش كنعرفها انا في الاول pendant un moment ما عرفتهاش مي avec le temps j'ai compris qu'en fait ماشي الناس كلهم اللي كنحيحوا معاهم وكنضحكوا معاهم وكنهضروا معاهم سي دي زامي مي سي بلوتو دي كونيسانس. اون فوا كنعرفوا لا ديفيرونس بزاف الحوايج كيتبدلوا اي بزاف ديال لا مانيير كومون اجير ولا لا مانيير باش تهضر معاها مع الناس وتعامل معاها مع الناس وشنو كتسنى من الناس كتبدل بزاف. دونك فوالا ثامن حاجه تعلمتها سي كو لي جون te demandent ton avis mais en fait ما بغينش يسمعوه. انا جوغ من النوع ديال الناس ديال اون فوا tu demandes mon avis تنعطيه لك genre direct in your face. Et dis-moi, ça m'a causé بزاف ديال البروبليم باسكو جي كومبري زعما انا بور مو لا لوجيك ديالي سيتي مي شي واحد ملي كتمشي عند شي واحد كتقول له عافاك عطيني طون افي بارابور شي حاجه كتكون باغي تسمع لافي ديالو ماشي باغي يجي معاك. اي دوكو جو رياجيسي طول الطون بحال هكاك جوغ بحال زعما انت تو مو دوموند مون افي اللي غنعطيه لك كيما كان واخا الي با متفق مع شنو انت كتفكر. اي دوكو جي كومبري كو نو الواحد فاش كيد مو لا بلوبار المهم ما كنهضروش على اختك خوك تي ميور زامي داكشي كنهضروا على لي جون ان جينيرال. كون كيلكان te demande ton avis bah en fait il te demande pas ton avis باش يسمعوا il demande ton avis juste باش تقول له عندك الحق سي تو سي دوماج. our cake is ready. حرقت يدي جيسبر كو فات 23 حاجه نزيد انني كنصاوب ان كيك دانيفرسير بون طلعت زوينه. اي دابا اسكي باغي يفو جوست ندير بالموس بحال هكا نخليها واحد شويه عاد باش نديموليها. بون سي سكون مادي good thing انها ما لصقاتش. اي دوكو اون باس للحاجه 9 كو جي ابري في 23 عام. اي هادي سي جوغ الحاجه اللي باغا نكمل بها حياتي. كلنا عندنا واحد المقوله اللي كتخلينا جوغ ان انجلي سا سابيل ان مورو. Et du coup je sais pas comment on dit ça بالعربيه ولكن ni en français d'ailleurs mais هذه واحد الجمله اللي باغا جوغ كنبني عليها كلشي اللي هي fake it until you make it et ça veut dire que il faut faire semblant حتى تنجح في داكشي. ça veut dire هذا c'est un truc que j'ai découvert في la confiance en soi. Quand j'étais petite بحال الناس كاملين j'avais pas confiance en moi j'avais pas confiance en moi بزاف ما عرف les gens me regardaient bizarrement لكن كيجيب لي الله ان les gens me regardaient bizarrement et du coup I faked بلي genre j'ai fait semblant que j'ai une confiance en moi incroyable حتى واحد النهار فقت لقيت راسي بلي راه vraiment j'ai confiance en moi. فهمتوا كيفاش c'est à prendre avec des pincettes bien sûr. عاوتاني il faut pas être ما خصش الواحد يكون كذب على راسو ولكن في دي تروك كوم سا ايد والله الا انكونسيامون. مثلا انا عطيتكم un exemple بلا كونفيونس. Des fois, مثلا quand on va pas bien, ما كاينش زعما une raison علاش on va pas bien. We fake on est bien. وفي وسط النهار tu te dis ah oui والله لا je vais bien. Donc هادي it's fake it until you make it. C'est un truc اللي franchement je suis inconfortable هاد السيتينغ اللي عندي والله وانا قصيره وخاصني نبان المهم كنعاني. وحاجه اخرى تعلمت ندير الكوات في الاوز الكوات. ترا c'est le truc le plus chiant au monde genre اويلي باش تحشي كوات في اوز دو كوات كنتقاتل ومازال حتى دي فوا كنتقاتل. ماما تبارك الله والصلاه على النبي ربي يحجبها في 5 دقائق. باش من 5 دقائق 1 minute شنطن فق صافي سي بون. انا مازال je I struggle genre ça me prend un petit peu واحد 5 minutes مي كوميم ماشي بحال شحال هادي. شحال هادي كنت كنعاني باش نحشي الكوات في الاوز دو كوات. جو كخوا كيفو نقلبوها صافي خرجت فاسيلمون. تادا نكون عينت راسي باغازار يس. فوالا دابا غادي نخليها تبرد
جوغ كم صا هنايا عاد باش يمكن لي نقطعها ونقادها. حاجه اخرى اللي تعلمت اي زعما سي اون نوت بلوس زعما سيريوز كو اللي قبل منها، واللي هي تعلمت نقول ديزولي، تعلمت نابولوجايز، تعلمت نقول الله يسامح. اي سا سي ان تروك كو جو سي با افون، جوغ ما كانش عندي في القاموس ديالي كاع نهائيا. جو سي كو سي با بيان، جو سي كو بزاف منا دايرين بحال هكا. انا كنت من النوع اللي جوغ ما نقول جوغ هي انا غادي تفهم باللي راه جو ميكسكوز، فهمتي؟ جو في فير دي تروك اللي غادي فهمتي غادي تفهم باللي راني عرفت راسي غلطت اي جو سوي ديزولي. مي ما عمرك كنجينيش عند واحد ونقول له اي ام سوري الله يسامح غلطت. Jamais je faisais ça, jamais. Et récemment تعلمت et je suis très fière de moi. Je le dis tout le temps دابا. عرفتي دابا بحال هذيك الكلمه اللي كانت ما كتعرفهاش وكتعلمها، انا كنحضيها عندك تهبط ولا شي حاجه، فهمتي؟ عرفتي داك الكلمه اللي ما كتكونش كتعرفها، ما عندكش في الفوكابولير، واحد النهار كتعلمها وكتبقى اشاك فوا يهضر معك شي واحد خاصك تستعملها. C'est exactement دابا genre انا avec je suis désolée, I'm sorry. Et c'est parmi les trucs genre dont je suis très fière parce que j'ai enfin pu le faire quoi. Parce que شحال هادي كان كيسحابني زعما c'est زعما un trait de forte personnalité انك tu t'excuses pas ce qui est غلط ثم غلط ثم غلط ثم غلط. C'est l'ex, c'est quelqu'un qui s'excuse راه زعما ça veut dire que il a un fort caractère. حيت ملي كتبغي تقول je suis désolée ولا je suis désolée ça te prend beaucoup et du coup c'est bien, ça forge un caractère dire que tu es désolé. Donc الا كنتوما كتقولوش الله يسامح قولوها. هادي غنبقى نالتيري لكم شي وحده خفيفه وحده امبورطونط. تعلمت نقول برونونسي سونتريفيوجوز اي عرفتوا هذيك الماكينه اللي كنصبوا بها العصير. Et du coup شحال هذيك كنقول سونتريفيوجوز جو كرو avec un v الا بغيت تكذب فوالا. يزيد كان كيضحك عليا مي دابا صافي تعلمت ان فيت تعلمت ولا اقتنعت ان الفلوس سي فري جور كيقولوا لك بلي money can't make you happy et c'est vrai genre l'argent ne fait pas le bonheur. Par contre il faut jamais nier l'importance de l'argent في الحياة باش نكونوا واقعيين. الحياة جور الا ما كانش زعما نشرح لكم نحاول نبدا نناقش معكم مي بو الفلوس ما يمكنش تكون عندك حتى حاجه genre tu n'es pas bien dans ta peau mais la famille l'entourage ما عندكش l'amour ديال l'entourage ديالك و de la famille et هي الفلوس يخليوك happy. c'est pas possible ما يمكنش. au même temps يمكن يكون عندك هادشي كله et الفلوس يخليوك malheureux. donc الفلوس c'est un truc très très important dans la vie et الواحد ما خصوش يحشم ولا زعما يحس براسو خايب ني يقول moi je m'intéresse à tout ce qui est matériel. voilà c'est fait, c'est dit. انا منهم je suis quelqu'un qui زعما qui s'intéresse beaucoup à tout ce qui est matériel et je trouve que ça me rend heureuse. certes que زعما ماشي هادشي بوحدو qui me rend heureuse mais les trucs matériels me font plaisir. voilà حيت كاينين بزاف ديال الناس كيبقاو يهضروا ولا فو با ايت ماتيرياليست ولا فو با نهار الواحد غيفهم باللي en fait aimer des trucs il y a une grande différence ما بين aimer des trucs matériels et être matérialiste. être matérialiste c'est هذيك الحاجه اللي بغيتي genre شي اخر ما مهمش tout ce qui est matériel هو المهم. et aimer des trucs matériels ça veut dire que ça te fait plaisir. voilà il faut être sincère avec راسك ماشي genre te dire non hey tu feel زعما باللي راك tu es supérieur parce que انت ما كتفكرش في trucs matériels. انا من الناس اللي بحال قلت لكم لي trucs matériels m'importent et j'ai compris que en fait c'était pas superficiel parce que شحال هادي je me dis genre شحال هادي je disais tout le temps que انا je suis superficielle, je le disais ça زعما ما كانش عندي مشكل et récemment j'ai compris qu'en fait non je le suis pas. c'est juste que les trucs matériels كيعجبوني. donc voilà. En attendant que notre petite génoise غادي تبرد j'ai pris des fraises, elles sont trop belles. regardez trop belles et du coup غسلتهم وخليتهم يقطروا يطو ودابا I'm not comfortable. كم سا غادي نقطعوهم ونقطعهم طريفات صغار وغنديروهم ما بين لا كريم و لا جينواز. حاجه اخرى اللي تعلمت هي en fait à un certain moment de ta vie
tu fais ta propre famille. Et ما تنهضرش على la famille les soi-disant غتجوجو تولدوا ديالها. Mais en fait فاش كنكونوا صغار كنكونوا en plein famille اللي nos parents ont décidé نكونوا في قلب منها. Ça veut dire la famille initiale, c'est-à-dire la petite famille, là quand خواتاتك ماماك باباك et tout. Et après les gens de l'entourage ديال tes parents كيرجعوا ta famille aussi. Et la famille الكبيرة اللي قراب لتي parents كيرجعوا ta famille. À un certain âge qui goûte comme tu fais ta propre famille. Et du coup tu commences à décider شكون اللي غيكون في داك la famille ou شكون اللي ما غيكونش. Et je trouve ça très très normal et il faut l'accepter. Ça veut dire que l'entourage ديالك صحاباتك الناس اللي غادي يرجعوا اللي غادي حيت ما فهمتش ما عرفتش واش قديت نوصل لكم ليدي مي à un certain moment ما كتبقاوش تابعين vos parents. الا قدرت نشرح لكم كترجعوا ديروا votre entourage à vous et votre famille à vous. Et je crois qu'il faut savoir ça et qu'il faut l'accepter avec le temps. Donc voilà, donc à vous de choisir شكون هو اللي غيكمل معاكم الحياة ديالكم as a family. حاجة أخرى تعلمتها هي أن السكين كير ولا comment tu traites ta peau est 100 fois plus important que شنو كتطلي فيها genre maquillage wise. Ça veut dire أنا je préfère 100 fois نحط الفلوس صحاح في un truc une crème un truc qui va traiter وجهي que un fond de teint مثلا اللي soi-disant غيغطي mais en fait ما تيغطي والو. moi je trouve que اكثر وقت كيبانوا لي امبيرفيكسيون ديالي بعدا ولا ديال الناس en général اللي كنشوفهم هما فاش كيكونوا دايرين un fond de teint parce que je trouve que كيبين les imperfections encore plus. Et pour quelqu'un qui n'a pas beaucoup d'imperfections بحالي je trouve que زعما ça sert à rien. Il faut juste traiter au lieu de cacher. ما تغطي بحال كيقولوا ما تغطيش الشمس بالغربال. Du coup vaut mieux تحط الفلوس في une crème زوينه un soin لشعرك je sais pas il a كانوا des tâches des trucs pour les tâches que تخسر الفلوس في un truc qui va cacher les tâches ولكن at the end of the day les tâches راهم تما راك ما غطيتيهم ما حتى حاجه. voilà مديت لكم لونغل باسكو il faut faire un sirop باش نسقيو لا زينواز. et du coup il faut faire كاس ديال الماء نص كاس ديال السكر et un demi citron un demi jus de citron. ناري شحال كنبان قصيره اف. et انا كنصاوب لو سيرو غادي نقول لكم شنو هي الحاجه الاخرى اللي تعلمت ابار لو فيت انا اللي كنتلف الحوايج بزاف. انا لقيت السكر بس كنقلب على السكر. الحاجه الاخرى اللي تعلمت هي ان دي تروك كيتلفوا في لابوست. et du coup hear me out لا لتر ديالي ديال هوغوردز ولا بور لي فرانكوفون بودلار فيدير كو راه مازال تالفه يعني مازال عندي امل. فوالي فوالو سي دي. je sais انا je sais je suis une sorcière dans l'âme. انا عارفه راسي انا بلاصتي ماشي هنا انا بلاصتي في بودلار. دونك قررت انني غادي نزيد نساين عام كان خاصهم يجيو في 12 عام دابا 23 عام مازال ما تعطلوش بزاف. المهم غنزيد نساين عام ومن بعد غندير اون ديكلاراسيون انها تلفات نمشي عند لابوست ونقول لهم عافاكم في درتوا لي لا لتر ديالي. ان فيت اون اتوندون يغلي غادي نقول لكم حاجه اخرى كي بلوز امبورطون. سي فري كو ما كايناش حاجه انكور بلوز امبورطونت كو لا لتر ديالي هوغوردز مي فريمون فوالا. باي ذا واي راني واقفه على لي بوينت دي بيي باش نبان لكم بحال هكا في الكادر. ان فيت la confiance en toi attire beaucoup les gens plus qu'autre chose. صباح نشرح لكم. فاش كتدخل شي بنت مثلا في je sais pas comment vous expliquer عييت وانا طالعه ياكم المهم هبط ماشي مشكل ما بيناتناش نتوما عارفيني قصيره زعما خلي ما نخبى عليكم مي شوفوا غير لا ديفيرونس فاش كتدخل شي بنت زوينه ولا ولد زوين شي je sais pas une chambre un truc un espace ou داكشي عامر بالناس وكاين هاد لا بيرسون elle n'a pas confiance en elle je sais pas l'aura qui dégage هذيك لا بيرسون ما كتخليكش تدور تشوف فيه ولا que tu sois impressionné. ولكن فاش كيدخل شي واحد تايق في راسو
on s'en fout واش زوين ولا ما زوينش مي داك اللغه كي ديجاج quelqu'un اللي تايق في راسو est juste incroyable. Du coup il faut avoir confiance en soi. الله يخليكم. C'est vrai que هادي كلشي كيعرفها ولكن il faut aussi savoir l'importance. Avoir confiance en soi ما كيكونش juste un problème ديالك مع راسك mais plutôt ديالك في قلب تاع لا société parce que quand tu as confiance en toi tu dégages beaucoup de choses للناس الاخرين. Du coup ayez confiance en vous. ما كاينش علاش يا با اون اوتر ما كايناش اون ريزون علاش ما تكونش عندكم confiance en vous. باش نشوف السيرو ديالي ونعاود نرجع لكم فاش نكونوا اون ايتاب اخرى باش نقول لكم داكشي اللي بقى. الوغ لي فريز مقطعين لو سيرو صوبتو راه تيبرد اي لا كريم خاصها تكون حتى لاخر لحظه حيت خاصها تكون بارده. دوكو غنخليها هي الاخرى. اي دوكو مروه مافي كونسيي داشتي ان ايكير باش نقاد هادشي. Et comme une apprentie qui se respecte, petite pour chercher l'équerre. Par contre, ma touche. Voilà. Et du coup, j'ai acheté un équerre de l'Andrasa. Bhal, c'est la même chose, c'est le même concept, I think. Voilà. I am happy. غادي نمشيو نصوبوا لا كريم. قبل ما نمشي نصاوب لا كريم ولا نصوبوا لا كريم باسكو غنوريكم بيان سور. مي حاجه اخرى تعلمتها اللي هي لا غو تورن. اي دوكو كارما كاينه كارما باش نكونوا واقعيين. اي دوكو there is always a balance. الا عطيتيه مزيان عرفتي نساه وكيدور وكيترجع لك اي tu peux pas savoir كيفاش رجع لك. سكي تري انتريسون في لا شوز هو انك ما كتعرفوش هذاك سي ربي بعض المرات كيخرجك من شي حوايج اي ما كتعرفش شنو هو هذاك الخير اللي درتي اللي خلاك تخرج من داك اللعيبه. ان فيت هذه ماما علمتها لي اي ان تروك صغير اللي كانت كتقولوا لي ديما اي سيتي سا اللي كيخليك تفهم ان فيت بلي there is a balance اي كو داكشي كيرجع لك. سي كو ديما فاش كنت مثلا كنهبطوا حوايج ديال البرد ونطلعوا حوايج ديال الصيف وداكشي كان خاصنا نقصوا الحوايج دوك نصدقوا الحوايج. اي انا باسكو جادور الحوايج enfin كنصدق mais des fois genre il y a des pièces où j'arrive pas à lâcher. Je sais très bien que ما غنلبسهمش ولكن en même temps j'arrive pas à les lâcher et maman ديما كتقول لي اعطي باش يجيك. اي علمتها لي بفوق ما كنت كنصدق الحوايج. je sais pas après une semaine شي حاجه سوا كتشري لي شي حاجه سوا genre je reçois un truc et du coup فهمت بلي à chaque fois تنخرج je reçois et كنحاول نطبقها في كل شيء ماشي الصدقه زعما هاد الحوايج وصافي مي تو دون لا في جوغ شنو ما عطيتيه كيرجع لك. عطيتيه الخايب غير رجع لك جوج صفيقات عطيتيه المزيان كيرجع لك داكشي مزيان اي تو بو با سافوار فوقاش غيجي ولا فوقاش غيرجع. المهم بلي غيرجع لك. اي دابا غادي نصوبوا لو تروك اللي انا مخلوعه منه بزاف اللي هي لا كريم باسكو ان فيت لا كريم خاصها تكون بارده وهذاك الشيء خاصو يكون بارد. دوكو لا كريم من الصباح وهي في الثلاجه بلس درت كاسرونه باسكو الميتال كيشد البروده وحشيتو في الثلاجه باش حتى هي تبرد كم سا طلع زوينه. سو ليتس جو. جينا لا بارتي كو جيم با ماشي كو جيم با جي بور دو راتي. دونك عندنا 100 غرام ديال sucre glace et du coup 500 غرام ديال la crème liquide et غادي نخلطو. J'ai pas raté ma chantier, je suis très heureuse que j'ai pas raté la chantier. Regardez. Genre can you see? Can you? genre قاصحه جا مع راسها مزيان. غنزيد عليها نص ديال الماسكاربون. مي اون اتوندون غنقول لكم شي حاجه اخرى اللي تعلمت. ان فيت تعلمت بلي داكشي اللي كيوقع في الافلام راه كيوقع حتى عندنا في لا رياليتي. سي جوست كو حنا اوني تيلمون اوكوبي ويت فوالا سي جوست كو حنايا اوني تيلمون اوكوبي كنتسناو داكشي الكبير كو on n'arrive plus à apprécier ou à remarquer les petites choses. Ce qui est très dommage. On a tendance à ما نبقاوش نلاحظوا بزاف داكشي الصغيور اللي كيدوز اي دوكو ما كنشوفوش داكشي اللي فريمون وقع في حياتنا اللي داير نيت بحال الافلام. ديما ملي كنشوفوا الافلام كنقولوا علاش هادشي ما كيوقعناش في حياتنا. ان فيت راه تيوقع راه غير حنايا اوني اوكوبي à ne pas le voir. دوكو جي ديسيدي من دابا الفوق ولا تعلمت واحد شويه انني نبقى نديها شويه في لي بتيت شوز. جا وقت
le dressage. Du coup درت كاس واش هكا ولا هكا ما عرفتش كي درت شفتو mais genre comme ça je vais le dresser. Alors pour le dressage on a la chantilly qu'on a préparé, genre la petite crème, on a les fraises مقطعين طريفات et on a le sirop que j'ai mis في الثلاجه comme ça ما يكونش سخون. avant de dresser غادي نقول لكم حاجه اخرى اللي تعلمتها et هذه تعلمتها عاد ريسامون هاد العامين هادي. et en fait c'est des fois quand tu déprimes خاصك تخلي راسك ديبريمي. لو فيت كو كنبقاو نتقاتلوا مع راسنا علاش جو ديبريم ناناني نانانا وتبقى تقاتل مع راسك n'aide pas du tout la situation et du coup vaut mieux تخلي راسك ديبريمي واحد شويه et après غادي تعاود ترجع كما كنتي tout simplement. j'ai fait اول طبقه et bien sûr قطعت عوجه of course. j'ai imbibé de sirop. حاجه واحده اخرى تعلمت et ça sera la dernière parce que هذه هي ال 23 وحده. ça sera la dernière et ça sera la plus importante. c'est que mon corps et my mind n'appartient à personne ديالي هو انا بوحدي ما ديال حتى واحد. غتقولوا لي وخلاص on sait tous هادشي tout si on le sait mais personne d'entre nous ما كيتعامل مع son corps بحال راه فريمون ديالو ما ديال حتى واحد. دونك جيسبر كو كاملين غنبداو نتعاملوا مع نوت كور بحال انه ديالنا وما ديال حتى واحد اخر. personne d'autre juste nous و personne n'a le droit يتدخل فيه. et là غادي ناخذوا شويه ديال لي فريز وغادي نديروهم كوم سا. هادشي اللي قلت لكم دابا هو دي تريك اللي انا تعلمتهم ديجا مي كاينين بزاف الحوايج اللي باغا نتعلمهم لراسي و الناس كي مونطور اي منهم ما نكونش شويه قاصحه مع راسي بزاف parce que la plupart des fois je suis très méchante avec moi-même et je dis méchante. ما تنعطيش لراسي الراحه littéralement et des fois ما تنخليش راسي يفرح بلي petits exploits. ça veut dire que ديما خاصني plus et ديما داكشي اللي كندير انا قليل. par contre داكشي اللي كيديروا الناس il est très bien, ils sont très bien, mais داكشي اللي كندير انا بالضبط زعما سي با غران شوز. لي زيكسبلوا اللي كندير انا ماشي شي حاجه ولي زيكسبلوا اللي كيديروا الناس واعرين اي جيمري بيان نتعلم ما نبقاش ندير هادشي مع راسي. حاجه اخرى بغيت نتعلمها هو انني نكون جوغ نطلق شويه. en fait انا جو سوي لو جونغ اللي اي ام كنترول فريك. خاصني كلشي نكون عارفاه افون، كلشي خاصني نكون انا اللي دايراه وما كنقدش نخلي حتى حاجه لتا شي واحد يديرها. اي الناس كيسحابهم جوغ ça a tendance تجبد لي مشاكل مع الناس parce que les gens ils croient que genre j'ai pas confiance en eux mais c'est rien à voir avec la confiance, c'est juste que باش نرتاح خاصني نكون انا دايره الحاجه وإلا كان شي واحد غيديرها كنبقى مسكين نقول له 300 الف مره وريني شنو درتي، لا بغيتها هكا لا ما درتيهاش مزيان اي دوكو ça me cause beaucoup de problèmes. هاد القضيه جا ماما حتى ماما فيها هاد العيبه du coup j'aimerais bien ما نديرهاش. et voilà je crois que هادو هما les trucs les trucs importants اللي خاصني نتعلمهم من دابا الفوق. دابا صافي درنا 23 عام شرفنا سي با فري مي بون مازال بزاف الحوايج خاصني نتعلمهم اي جيسبر نتعلم من هادشي اللي قلت لكم باسكو هادو سي دي تروك كي مو كوز دي بروبليم. pourquoi j'ai l'impression que عوجه كتشوفوها عوجه je crois que عوجه mais bon c'est pas grave. guys je suis désolée je suis une youtubeuse à 2 balles ما وريتكمش كيفاش تسالى الكيك جوغ الريزولتا فينال جي با في اوترو ديال لا فيديو اي دابري يمكنكم تشوفوا l'anniversaire ديالي ديجا داز. جو سي فريمون ديزولي سي جوست كو سي ليتوب زربه باسكو لا كريم كان خاصها زعما نزرب عليها ونعاود نحشيها في الثلاجه سينو كانت غدوبلي. ان توكا انا غندير لكم اون بتيت فيديو
ديال كومون جا لو كيك. En tout cas, c'était pour un premier cake, c'était pas mal. انا اتعصبت parce que جاوج mais bon j'ai trop bon franchement. Je vous conseille بزاف سميتو la recette. En tout cas j'espère vraiment يكون عجبكم le concept ديال la vidéo تكونوا you had fun. C'est une vidéo طويله, c'est pas le genre de vidéo que je fais normalement زعما assez longue. moi j'espère تكون عجباتكم. en tout cas انا I had fun وانا كنفيلميها ودابا راني كناديتيها وغادي تشوفوها غدا ان شاء الله اللي هو اليوم نهار الاثنين كتفرجوا فهادشي. دوكو بون لاندي and here is all the love, the kisses and the hugs for you guys. Bye.